صباح الخير عليكم، كي صبحتوا مزيانين بخير. اليوم غنشوفوا واحد الفيديو، هذا شي حاجة الهربه. خليكم حتى الاخير. معنا هنايا منجيل، معنا واحد الشفرة، يلا معنا. مرحبا بكم وحزم السمطة ويلا معنا لغرسة. دابا شبرتونا نشدو الطريق نيشان الاسنيوة باش نقطعو امراك ونوجدوه بحقو وطريقو باش يكون واجد معنا في هذا الفيديو هذا، حيث الفيديو هذا غيكون اسطوري تاريخي تقليدي 200%، بحيث في هذا الفيديو سنحضر اجمل وافضل وجبات المربية للاجيال والقوية للابدان ومعمرة للاركاب والبطن. متى اكلت منها شبعت، كتضرب 24 ساعة ما يجيكش الجوع. ألا وهي وجبة مغربية أصيلة، البيصارة المساندة في فصل الشتاء. كتحضر بوجبات يعني بسيطة وسهلة وسريعة. كما كتشوفوا مشينا لداخل، فتشنا الديابة للبيصر كما كتشوفوا، وجدناها وغسلناها. دابا نمشيو للفول حتى هما ونغسلوهم امامكم، ما نخليوش فيهم ديك الرغوه وحتى ديك الماء بويض ما يبقاوش، نصفيوها المرة الاولى والثانية باش ما يطلعش الرغوه ملي كانوا غيطيبوا في الكانون. دابا كتشوفوا كنعمروا ديك الديابه بالبيصار، ها هي واجدة. دابا نعملوا مليحة ونعملوا شي بزاف باش ما تجيش مالحة، اللهم تجي مسوسه ولا تجي مالحة. دابا نوجدوا الماء بالعين ونكبوهم في الديابه، ودابا عطيها العافية، ما كاين غير دردك، نعطيوها العافية مزيان. كما كتسمعوا الخوت، الشتا كطيح والخير ربي العالمين والغيس برا ما عندك فيه تمشي، شبا الكانون وسخون وعطي العافية بزاف وعطي العواد غلاضين باش يطيحوا الجمار، باش كندخلو من الداخل ونستافدوا منهم، نطيبوا عليهم الخبز، نطيبوا عليهم اتاي ونسخنوا الخبز. دابا كما كتشوفوا بقى تغلي، نحيدوا لها ديك الرغوه باش يعطينا نشوفوا واش كاين شي نتيجة يعني الطياب ولا والو. نحيدوا ديك الرغوه كاملة. ودابا نمشيو نوجدوا مونينيكس ديال القدامى، يعني امراك. لما كاين شي امراك ما يكون والو، يعني غنطحنوها ديك البيصاره ديال الفول بيدانا. دابا كنصنعوا مونينيكس او العصاره او الماكينة ديال الطحين ديال البيصار، يعني بمراك، يعني العود كيكون عنده شناقب. يعني في بداية الفيديو مشينا جبناه، يعني العود سنو، يعني وجده مزيان كيكون فيه الشناقب وكنحيدو منه ديك الجلدة وكيكون بياض، ها هو امامكم. دابا كنطحنوا هادشي هذا بالمونينيكس. هذه هي المونينيكس ديال ناس جباله كما كتشوفوا، باقا d'origine كما وجدناها امامكم، يعني ما تقولوش شي حاجة شي سلعه مغشوشه ولا شي حاجة، المهم باقا جديدة. ها هي المغروفه وامر وحزم السمطه، ويلا معنا للسحان داخل. نوجدوا دابا الطاجين باش نهزوا البيصاره من الديابه ونقيوها في العملية الثانية وهي في الطاجين. بعد ما حكينا الثومه في الطاجين، دابا نحطوا لها التوابل ديالها، يعني الكمون وداكشي اللي كيتعلق بها والزيت، ونحطوها على الطاجين باش تقلى مزيان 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 مزيان. كما كتشوفوا دابا حطيناها على الكانون او على المجمر، ها هي امامكم كتوجد كطخطخ. المهم داك الشيء كطخطخ كنقص بالنقوط ما يكونش البيصاره. دابا حطيناها على الطاولة ونوجدوا داكشي عاوتاني المساند اللي كيكون معاها ضروري، التشين عاوتاني من الغرسه والبقوله حتى هي من غرسه. المهم اي حاجة كتشوفوها على الطابله كلشي ديال الغرسه، الخبز بالزيتون بالليمون بالتشين، المهم اي حاجة كتشوفوها امامكم. هذه هي النتيجة. كتكون فصل الشتاء وكتكون الشتاء في الدار، هذه كتكون عندنا الزرده تبارك الله، يعني كتغلق التنافس وكتقوي الركابي. ها هي امامكم. والحار ضروري وكيصلح لديك بنادم اللي فيه الهضرة بزاف. خوتي بالصحة والراحة، مرحبا بكم عندنا والى فيديو اخر. ما تنساوش الجيران ديالنا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله.